واحد يوصل الى مرحلة الله ما يحب يسمع دعائه. ولذلك بعض اخواني يقولون لي مرات، يقولون لي اكو ناس شو منحرفين، كل شيء يجرى لهم، والناس المؤمنين ما تقضي حوائجهم، ضالين معلقين. والله انا دورت على المعنى، الامام بالرواية يقول له ذولا اكو ناس قبل لا يطلب الله يعطيه، فالملائكة قالوا له: الهي، هذا من العاصين. يقول لهم: ما احب اسمع صوته، ما اريد اسمعه يناجيني اصلا. هسه التعبير بهيك حده الي، ولكن الله سبحانه وتعالى، الامام يقول لا يحب ان يسمع صوته. يقول لهم: اقضوا حاجته، شو يريد الطوب بس خليه يروح. شايف مرات من يجيك فد واحد يعني غثيث يغثك، تقول له: عم الطوب طوب، خليه يروح من هنا، ما نريده يوقف اصلا ولا نريد نشوف وجهه. هذا معنى يعني واقعا، هذا مو مال واحد هسه يسولف، مال واحد يقعد بينه وبين ربه ويسولفه. بس احنا نذكره في باب انه نتحدث على زين العابدين شلون يرجع المجتمع.